ቀላል ዱዓ የምታደርግ ከሆነ አላህ ከጀሃነም ቅጣት ይጠብቀሃል፣ ከድህነትና ከክህደትም ይጠብቀሃል። ይህም ዱዓ ለብዙ ወንድሞች እህቶች ስለሚጠቅም እንዲጠቀሙ አድርጉ። በሐዲሱ ትርጉም عن أبي بكرة رضي الله عنه قال كأبي بكرة تيزو الله سراتشون يودد اللاتشون كنت أدعو فأقول دعاء صادرق انديه النبر قالوا اللهم جيتاي هوي إني أني أسألك طيق حلو بوجهك الكريم لقاش بهنو فيته وأمرك العظيم بتعلق وتأزازه أن تنجيني من النار والكفر والفقر كأسات ككهدتنا كدهنت اندتادنين طيق حلو سيلو دعاء يدرقو نبر انديهم يالو بم يدرقو بقزي أباتاتشو يسمواتشوال انديهم بلو يتأيقواتشوال من علمك هذا يهنن دعاء ما انو يستمار سيلو يتأيقواتشوال اني يهنن دعاء كانتني يسموات سيلو لأباتاتشو ينقرواتشوال أباتاتشوم انديه الواتشوال احفظه وردده أطبق إهازو دقاق مهم بلو الله اللمنبت اني يا الله ملك تنيا رسول صلى الله عليه وسلم دعاء سيادر قبت سمتشالو سيلو ينقرواتشوال